السلام عليكم. فرط العرق او الهايبر هيدروزز وهو عباره على انك بتعرق بشكل كبير جدا من غير ما يكون الجو حر، من غير ما تعمل تمارين، انت لوحدك بتعرق بشكل جامد جدا. هكلمك النهارده ان شاء الله عن الاعراض والاسباب والمضاعفات اللي انا ممكن اشوفها، وايه سيناريوهات العلاج والحاجات اللي انا اقدر اعملها في حياتي اليوميه لتجنب الموضوع ده او لتقليل المشاكل اللي ممكن تحصل لي بسببه. معاك دكتور احمد الشامي، دكتور علاج طبيعي. ولو انت اول مره تشوفنا متنساش تعمل لايك وسبسكرايب للقناه وتفعل الجرس علشان توصلك الفيديوهات اللي بنعملها باذن الله على مدار الموسم. لازم تعمل لايك، اللايك هو بمثابه دعم للمحتوى. انزل اعمل لايك وشوف الانترو وتعال نتكلم بقى عن كل حاجه عن الموضوع ده. مبدئيا بالنسبه للاعراض، هو لازم تاخد بالك ان طبيعي هيحصل عرق لو الجو حر او لو بتعمل مجهود او لو انت متوتر مثلا. ده طبيعي ان يحصل عرق، ولكن الغير طبيعي ان الموضوع يكون بدون تمارين اصلا، بدون مجهود اصلا، بدون توتر اصلا، بدون درجه حراره عاليه اصلا. لا، ده فيه عرق، خاصه انه بيكون في الايد وفي الرجل وتحت الابط. كده المناطق دي بيكون فيها عرق، ولكن الايدين والرجلين بشكل كبير ساعتها بتبدا تفكر. بالاضافه بتكون على الجنبين. بس هنا لازم اقول لك نقطه، لو بدات تحس بالم في منطقه الصدر وغثيان او حاسس انك عاوز ترجع، ساعتها بتتوجه للعنايه الطبيه فورا. دي نقطه. بالاضافه انك لو بتعرق بدون سبب، فجاه كده بدات تلاحظ ان انا بعرق بدون سبب بالنهار عادي، بعرق بالليل، ساعتها بتتوجه للدكتور تكشف علشان تشوف ايه سبب المشكله، لانه ممكن يكون عرض او ناتج من مشكله تانية مش برايمري او سبب اساسي، وده هيدخلنا على الاسباب. لازم تعرف ان العرق ده حاجة طبيعية ربنا عاملها علشان يبرد سطح الجلد، عشان الجسم ما يبقاش سخن قوي، فالعرق ده كأنه بيهدي الجسم شوية. في بعض الاحيان بيكون العرق ده زيادة قوي علشان يبقى مشكلة في سبب ان هو من نفسه كده، هو ده المشكله مش ناتج من مرض تاني، فبيكون اسمه برايمري، عباره عن حاجه اساسيه. ودي بتكون الاعصاب اللي بتوصل للغده الدرقيه علشان الجسم يبدا يعرق، بتكون شغاله بزياده شويه، بتدي او سريعه شويه، وبتدي ستيميوليشن او تنبيه بشكل اكبر شويه للغده الدرقيه، فبتبدا تعرق بشكل كبير. دي حاجه برايمري نتيجه ان الاعصاب شغاله بزياده شويه. ولازم تاخد بالك ان مفيش سبب معين هو ليه بيكون برايمري، يعني ايه اللي حصل خلى الجسم يبقى كده، ايه اللي حصل خلى الاعصاب تنقل بسرعه شويه. حتى الان مفيش سبب معين، ولكنه ممكن يكون وراثي. فلو انت والدك او والدتك عندهم الموضوع ده، ممكن بالوراثه انت كمان يكون عندك الموضوع ده. دي اول نقطه او اول نوع او اول سبب رئيسي. السبب الثاني او النوع الثاني هو الناتج من مرض السكندري كوزز او الاسباب الثانويه، وده ناتج من مرض زي ما قلنا. فعندي مرض السكر، بعد انقطاع دوره الحيض او الطمث عند النساء بيبدا يظهر زي نوبات حر كده، او حر بدون سبب مره واحده للفيميل او للستات. الناس الكبار في السن هيفهموا انا اقصد ايه. احيانا بيكون بسبب الموضوع ده الجسم بيعرق بشكل كبير، بالاضافه لمشاكل في الغده الدرقيه. عملنا حلقه كامله عن الغده الدرقيه، تقدر ترجع لها، سيبلك في الاي هنا او هنا وتحت في صندوق الوصف. بالاضافه لانخفاض السكر في الدم والالتهابات وبعض الادويه، فممكن بعض الادويه هي اللي تسبب لي العرق. طيب دي الاسباب. ايه بقى المضاعفات اللي ممكن تحصل لي؟ المضاعفات اشهر حاجه الانفكشن او العدوى، وده نتيجه العرق الكتير ممكن يحصل لي عدوى على الجلد نفسه، نتيجه ان هو طول عمره عليه ميه، فدي بيئه خصبه للفطريات اصلا، فممكن يحصل لي عدوى. بالاضافه للشكل الجمالي نفسه، السوشيال، اللي انا ذات نفسي متضايق من شكل العرق عليا، انا بعرق بشكل كبير جدا، فاللبس ذات نفسه بيكون شكله مش لطيف، فبكون محرج قدام الناس. طيب ايه سيناريوهات العلاج؟ بنبدأ أولا ببعض الأدوية، وطبعا الأدوية بيوصفها لك الدكتور البشري، مش أي حد طبعا بيوصفها لك، وبعض الكريمات الموضوعية اللي ممكن نحطها برضو لتقليل العرق الموجود، بالإضافة لحقن البوتوكس. والبوتوكس زي ما قلنا قبل كده بيعمل بلوكج للنيرف أو بيعمل انسداد للعصب. احنا قلنا العصب بيروح للغدة الدرقية علشان الجسم يعرق، أنا بعمل بلوك أو بقفل العصب ده إنه يروح للغدة الدرقية، بالتالي أنا بمنع العرق. ولازم تاخد بالك إن الحقن بيدوم أو بيستمر من 6 ل 12 شهر، 6 شهور لسنه، فانت بعد السنه ممكن تحتاج تحقن تاني. او جراحه، والجراحه هنا بنقسمها لشقين شويه، ازاله للغده العرقيه او ازاله للجهاز التعاطفي او السمبثاوي زي ما في بعض الناس بتسميه، السمبساكتومي، وهو ان انا بقطع
اعصاب او بقفل الاعصاب المسؤوله عن العرق. طيب جميل، دي سيناريوهات العلاج من ادويه وكريمات وجراحه وحقن بوتوكس. طيب ايه اللايف ستايل والحاجات اللي انا اغيرها في يومي؟ اولا استخدم مزيلات عرق، ولازم تاخد بالك ان مزيلات العرق تستخدمها من مكان محترم، مكان بيستخدم حاجات كويسه علشان ما تسببلكش مشاكل بعد كده. مزيلات عرق من مكان موثوق مش من اي مكان. بالاضافه انك هتاخد شاور يوميا، هتستحمى كل يوم، خاصه في الاوقات اللي احنا فيها، مثلا لو صيف مثلا وانت بتعرق بزياده، ولو شتاء وبتعرق بزياده برضه لازم تستحمى يوميا. ولازم وانت بعد ما تستحمى هتجفف جسمك بالكامل، خاصه الايدين والرجلين وما بين الاصابع، المناطق اللي ممكن تكون مقفوله تجففها طبعا. بالاضافه انك هتستخدم احذيه وجوارب او شرابات من الجلد الطبيعي، مش حاجات بجوده رديئه شويه عشان ما تسببش مشكله. ولو هتلبس شوز فتره طويله او حاجه، هتغير الشراب يوميا او مرتين في اليوم حتى، وبتبدا تحط بودره او مساحيق اللي هي بتتحط في الرجل علشان تمنع العرق، او بتمتص العرق، بتحطها برضو في الشراب او على رجليك علشان تمنع ان يتكون فطريات او حاجه. ولو برضو بعد ما تعمل الكلام ده تزود عليه انك بين كل فتره والتانيه هتقلع الشوز علشان تهوي رجليك شويه، الشوز والشراب طبعا، فانت بتقلعهم الاثنين علشان تهوي رجليك كل فتره. ده بالنسبه للرجل. طيب باقي جسمي هتلبس لبس يناسب الرياضه او النشاط اللي انت بتعمله. انا بلعب فانا هلبس قطن مثلا، انا خارج هركز قوي على موضوع ان انا البس حاجه قطن عشان تمتص رطوبه الجسم. انا مش عاوز الجسم يعرق او يدخل في مرحله العرق او يبقى اللبس تقيل بشكل غلط، فلازم نركز، او بوليستر مثلا، لازم نركز في الحاجات دي. بالاضافه للريلاكسيشن تكنيك، وده عباره على انك بتتحكم في اعصابك، ما تتوترش ابدا، باليوجا بايا كان. احنا مش هنروح للكلام ده، احنا خلينا في البريدنج اكسرسايز او تمارين التنفس اللي احنا قلنا ان هي بتقلل التوتر. هتسيبها لك في الاي هنا او هنا وتحت في صندوق الوصف برضو. تمارين التنفس مهمه، حلقه كامله تقدر تعيش فيها براحتك. وهنا بقى هعيد لك الموضوع بشكل سريع كده. انا قلت لك مزيلات عرق علشان تمنع العرق تحت الابط مثلا، قلت لك شرابات وجزم علشان رجليك، قلت لك اللبس ذات نفسه علشان باقي الجسم، رابعا الريلاكسيشن تكنيك عشان الضغط والتوتر. فانا كده لميت لك كل الحاجات اللي بتريجر او بتزود او بتحفز انك تعرق، واديت لك بدايل ليها. نهاية لو وصلت لحد هنا، ما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب للقناه وتفعل الجرس عشان توصلك الفيديوهات اللي بنعملها باذن الله على مدار الموسم. كان معاك دكتور احمد الشامي، دكتور علاج طبيعي واخصائي التغذيه العلاجيه. ما تنساش تابعني على الانستجرام، ايوه اليوزر نيم، تابعني على الانستجرام واسالني، هحاول ارد. طبعا الفتره دي الضغط زياده شويه، بس كده. السلام عليكم.